الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. أيها الأحبة الكرام، نعيش معا سويا في رحاب حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يعد من جوامع الكلم. وجوامع الكلم أوتيها النبي صلى الله عليه وسلم وانتفعت بها أمته، فيسر الله على أمته أن يحفظوا كلامه صلى الله عليه وسلم وأن يستذكروه في أي وقت ليكون لهم نبراسا في حياتهم وليكون لهم دستورا في حياتهم. حديثنا اليوم أخرجه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه بسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث يبين لنا يسر الإسلام وسهولته. النبي صلى الله عليه وسلم بدأه بهذه الجملة: إن الدين يسر، وهي جملة اسمية تدل على الثبوت والدوام، وهي مؤكدة بعدة مؤكدات. أول هذا التأكيد حرف إن، وكذلك الإخبار بالمصدر الذي يفيد المبالغة، فكأن يسر الإسلام قد سرى في جميع جوانبه وفي جميع الطاعات وفي جميع العبادات. جاءت هذه الجملة مؤكدة لكي تبين لنا أمرين. الأمر الأول وهو أن من يتشكك في يسر الإسلام وسهولته فإنه هذه الجملة ترد عليه وتؤكد له أن الإسلام في كل تشريعاته ما هو إلا يسر. والأمر الثاني لكي تصحح لنا بعض الصور التي حدثت من بعض الصحابة رضي الله عنهم في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقام النبي صلى الله عليه وسلم بتصحيح هذه الصور بشكل فردي. ومن هذه الصور أن 3 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهبوا إلى بيوت أزواجه صلى الله عليه وسلم ليسألوا عن عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في السر، فلما أخبروا كأنهم تقالوها، فقال بعضهم: أما أنا فسأصوم النهار ولا أفطر، وقال آخر: وأما أنا فسأقوم الليل ولا أرقد، وقال آخر: وأما أنا فلا أتزوج النساء. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له وأعلمكم به، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وكذلك في ذات مرة كان النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد فرأى حبلا ممدودا بين ساريتين، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا لزينب تصلي بالليل، فإذا فترت اعتمدت عليه وأكملت صلاتها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حلوه ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا فتر فليقعد. وأما الصورة الثالثة فكان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب فإذا رجل قائم بالشمس، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا أبو إسرائيل نذر أن يصوم ولا يستظل ولا يتكلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروه فليقعد وليستظل وليتكلم وليتم صومه. هكذا جاء البيان من رسول الله صلى الله عليه وسلم ليكون بيانا عاما للأمة كلها، حتى لا يقع أحد في مثل ما وقع فيه غيره من التشدد ومن عدم سلوك الطريق الصحيح في العبادة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر. ثم جاءت الجملة الثانية التي بعدها ليبين خطأ العدول عن هذا الطريق اليسير إلى طريق الإفراط في العبادة، فقال صلى الله عليه وسلم: ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. وعد العلماء هذه الجملة من أعلام النبوة، فإننا نرى في حياتنا أن كل من يسلك
سبيل التشدد وسبيل الإفراط في العبادة فإنه ما هو إلا زمن قليل ثم تراه ينقطع. هكذا بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الطريق الصحيح للعبادة، وبين لنا يسر الإسلام، وبين لنا خطر وخطورة التشدد في العبادة عن طريق هذا الحديث الذي هو من جوامع الكلم. ولنا إن شاء الله وقفة أخرى مع هذا الحديث في تكملة شرح معاني كلماته. نسأل الله عز وجل أن نكون قد وفقنا لبيان معنى الحديث، ونسأل المستمع الكريم هل أصبح مفهوم يسر الإسلام الآن واضحا لديك؟ نسأل الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.